مرحبا بكم في قناة ماما. باش نعملو بيتزا وسوفلي مع الشيف ياسمين. حطيت زوز كيسان حليب دافي، زوز مغرف صغار سكر، زوز مغرف صغار ملح، 6 كاس زيت، زوج شكاية خميرة وعجنت. غطيته وخليته يخمر. اشتركوا في قناة ماما. حليت العجين بالكلكال. صوص طماط. حطيت فروماج. دخلتها في الفرن طابت. من بعد حطيت الثوم ومعدنوس وعظم وطماطم. باش نعملو سوفلي بنفس العجين. السوفلي متاعي حزر بنين. تابعوني على قناة ماما. كنت معكم ياسمين.